تبدأ القصة كأي قصة أخرى قبل أن تصبح ديلين أمًا عزباء. كانت ديلين متزوجة سابقًا من روبرت، على الرغم من أن علاقتهما كانت تعيسة للغاية. كان تايلر منغمسًا في لعبة فيديو، وبينما كان ديلين تتحدث معه تلقت اتصالًا من زوجها روبرت. أجابت وسألته إن كان قد وصل إلى فندقه بعد. رد عليها قائلاً إنه لو لم يكن قد وصل لما اتصل بها. استوعبت ديلين هذا الكلام كما تفعل دائما عندما يواجه روبرت موقفا صعبا. أخبرها أنه سيضطر إلى تمديد رحلتهما، فوافقت. طلبت ابنتها أماندا التحدث مع والدها. عندما ذكرت ذلك لروبرت، أجاب بأنه يريد التعرف على الأولاد بشكل أفضل وسيتصل بهم لاحقا. اعتذرت ديلين لأماندا، ثم التقيا على العشاء. في أحد الأيام زارت صديقة أخبرتها عن عدم الراحة في خصرها. ذكرت الصديقة أنها استشارت عديدا من الأطباء الذين أكدوا لها أنه لا يوجد ما يدعو للقلق. اقترحت المرأة على أخصائي الوخز بالإبر غراهام لمساعدتها في تخفيف ألمها. تشارك ديلين قرارها مع روبرت، لكنه يعتبره مضيعة للوقت، ويحذرها من أنها إذا قررت زيارة أخصائي الوخز بالإبر فستفقد عضويتها في النادي الرياضي. ومع ذلك تقرر أن تذهب بمفردها. خلال موعدهما الأول أوضح غراهام أن الألم الذي تشعر به ناتج عن انسداد في الطاقة يعرف باسم شي، والذي يمكن أن يكون سببه عوامل جسدية ونفسية. سألها عما إذا كان هناك أي شيء يزعجها، فأنكرت ذلك. اقترح غراهام أنهما قد يشهدان انفراجا مع مرور الوقت. مع مرور الجلسات بدأت ديلين تتعرف على غراهام، وزادت زياراتهما إلى 2 مرات في الأسبوع. بعد عدة مواعيد شعرت أنها حققت انفراجا كبيرا. اعترفت لغراهام بأن زوجها كان يخونها. أكد لها أنها لا تلومه، لأنه عندما نظر إلى صورة ناتاشا على الإنترنت وجدها جذابة للغاية. ومع ذلك أخبرها غراهام أن قرار روبرت بالخيانة قراره وحده. تخبر ديلين أنها اتخذت قرارها بالخضوع لجراحة تكبير الثدي لتستعيد جاذبية روبرت. يبدأان بالتقبيل. تتوقف للحظة متأملة في قرارها، لكنها تكمل حياتها في النهاية. ولأول مرة تخون زوجها مع غراهام. يعتقد البعض أن الخيانة الزوجية تقوي الزواج، لكن في حالتها لم تقوي الرابطة، بل منحتها بديلا فحسب. تشعر ديلين برغبة عارمة في الانفصال عن زوجها، لكنها تخشى أن ينشأ أطفالها في بيئة مفككة. أثناء حديثها مع صديقة سألت غراهام عن رأيه في قرارها، فأخبرها ديلين أنه يعتقد أن المنزل السعيد حتى لو انفصل يمكن أن يربي أطفالا أفضل من منزل تعيس. استمرت في الجدل حول كيفية إخبار روبرت بالحقيقة، حتى ذكر في إحدى الليالي أنه سيحدد موعدا لجراحة تكبير الثدي. كشفت ديلين أنها لا تريد عملية تكبير الثدي وترغب في إنهاء زواجهما. أجاب بأنه لا يدرك قيمتها، وأن العديد من النساء على استعداد للتضحية بكل شيء مقابل ما تملكه. ثم جادل بأنها تبحث فقط عن الاهتمام، وقرر طردها من غرفة النوم. اتفق لاحقا على الطلاق وانتقل للعيش معا. عادت ديلين تطلب ديلين من أطفالها شرح الوضع لهم، لكن تايلر لا يفهم ما يحدث. يغادر بينما تعانقها أماندا. مع مرور الوقت يبدأ الصغار بالتقرب منها، وتشعر ديلين بحيوية أكبر. يبدأ تايلر أيضا بفهم الوضع، وتشعر والدتها بالرضا. في أحد الأيام تخرج ديلين إلى الملعب مع أطفالها وتلتقي بسارة. تجلس والدة صديقتها لتتحدث مع سارة، التي تلاحظ أن ديلين سعيدة رغم طلاقها مؤخرا، وتخبرها أنها التقت بشخص آخر. يذكر ديلين غراهام، ويبدو أن سارة تعرفه. تخبرها سارة أن غراهام مخطوب لامرأة تنتظر مولودا. لا تصدق ديلين ما سمعت، فتقرر التحدث مع غراهام. يخبرها أنه لم يذكر وضعها لأنه ظن أنها ستكتشف الحقيقة بنفسها. تعلم ديلين أنها تركت زوجها من أجله، لكن غراهام يوضح أنه تخلى عن شريكته لأنه لم يكن يقدرها. يغادر ديلين منزل غراهام حزين القلب. لاحقا اقترحت عليها صديقة تجربة المواعدة الإلكترونية، فأرسلت رسالة إلى رجل يدعى كل، واتفق على اللقاء في حانة. عندما وصلت جلست وانتظرت، لكن كال أوقفها.
توجهت غاضبة إلى منزل غراهام وطرقت الباب. بعد أن دمرها ما اعتبرته أكبر خطأ ارتكبته، عادت إلى المنزل مصممة على كتابة رسالة جارحة لكل، وقررت التوقف عن المواعدة الإلكترونية. في تلك اللحظة تلقت رسالة من رجل يطلق على نفسه اسم الدوق، يخبرها أنه سيعلمها كيف تكون حازمة ومسيطرة في أحاديثهما. ذكر أنه لا يمارس الجنس العنيف، بل يتبنى موقفا مسيطرا. أخبرت صديقتها هذه المعلومة، فقررت إرسال أطفالها إلى منزله بينما تجري محادثة حميمة مع الدوق عبر الهاتف. أمرها بخلع ملابسها عند النافذة. ترددت خشية أن يراها جارها، لكنه أشار إلى أن الحزم يتطلب التصرف بجرأة. في النهاية اتبعت نصيحته. بعد فترة وجيزة تلتقي بشاب يدعى بيتون، يبلغ من العمر 24 عاما، بنية جعله عبدا لها بناء على تعليمات الدوق. يمضي الموعد على ما يرام حتى يظهر روبرت ويقابلها. يخبرها أنه تغير، لكنها ترد عليه بأن حياتها لم تعد ملكه. تروي هذه الحادثة للدوق، الذي يأمرها بحضور ناد جنسي لمراقبة سلوك النساء الواثقات. تحضر ديلين مع بيتون احتفالا بمرور 3 أشهر على زواجهما. يخبرها بيتون أنه يتخيل مستقبلا مشتركا، لكنها ترد بأنه مجرد طفل. عند عودتها إلى المنزل تلاحظ أن الدوق قد أرسل لها صورة لأول مرة. تفكر في عدد الأمهات العازبات اللواتي عملن بجد، فتقرر بدء مشروع ديكور داخلي عبر الإنترنت. تخبر الدوق الذي يشجعها على الاستمرار. تزور ديلين سياتل لأول مرة للقاء الدوق. يعطيها قطعة قماش ويعلمها كيفية استعمالها، ويثبت سيطرته لدرجة أنها تجد نفسها تفعل كل ما يأمرها به بعد إقامتها معه. تتعلم ديلين عن العمل وتدرك أن الخضوع والهيمنة لا تتعلقان بمن يتحكم، بل بمن يتحكم به. تستمتع بهيمنة الدوق عليها منذ أن منحته تلك السلطة. تدرك ديلين أنها يجب أن تبدأ باستعادة زمام حياتها وتتعلم منه الكثير. تعود إلى المنزل وتبدأ مشروعها الخاص بالديكور الداخلي، بل وتدعو روبرت لعيد الميلاد، وهو أمر لم تكن قادرة على فعله قبل أشهر. لقد تعلمت كيف تعتني بنفسها وتريد أن تعتني به أيضا. خلال عيد ميلاد أماندا تعلمها أهمية مسامحة الذات. أثناء رحلة إلى السوبر ماركت تحاول الوصول إلى تاج على رف عال، لكنها لا تستطيع الوصول إليه. يقترب منها رجل يدعى إيد لمساعدتها ويطلب رقمها على أمل معرفة المزيد عنها. بعد حفلة عيد الميلاد تسمح ديلين لروبرت بتعريف أطفاله على حبيبته الجديدة بم. يستمتع الجميع بالاحتفال، وتترك الأطفال يغادرون مع روبرت وبم. في النهاية يتلقون اتصالا من إيد ويبدأون بالحديث. وبهذا ينتهي الفيلم. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم.